العريس عمار يا احلى من العسل وخدودك مراي. العريس عمار يا احلى من العسل وخدودك مراي، بالزعل لو بالرضا تدلل هواي. العريس عمار يا احلى من العسل يا ساكن عيوني، لو صار حبك حلم ارفض يصحوني. خي العريس ابو غياس مجنون بيك اعترف، مجنون بيك اعترف وبروحي ضميتك، ومن دون كل البشر بس انت حبيتك. خاويتك انا بصدق ابو غيث، خاويتك انا بصدق وطلع سميتك. العريس عمار ومن دون كل الخلق بس انت حبيتك، بس انت حبيتك. حضرات السادة الافاضل اسعد الله مساءكم واهلا وسهلا بكم جميعا، بدعوة من شباب ارشاف، بدعوة من عشيرة البكارة، بدعوة من بي العريس العم حاج ابراهيم ابو عبده. اتينا ولبينا لنحتفل واياكم بحفل زفاف امير العرسان العريس عمار ابو الليث، والف مبروك. الذي سوف يحيي لكم هذا الحفل الديني الانشادي فرقة الاعتماد الانشادية بقيادة المنشد القدير والكبير المنشد المداح الاستاذ احمد عمر العبود. يرافق الاستاذ احمد عمر العبود كل من السادة عيسى ابو ابراهيم، مصطفى ابو عمر، يوسف شوكان ابو احمد، عبد الغني ابو ابراهيم. غطى لنا هذا الحفل الفني الساهر وعلى احدث كاميرات ال HD فيديو الناصر بإدارة المخرج المبدع الحاج علي الرشاد ابو الجود. ايضا كل الشكر الى حامل الكاميرا الله حي الغالي عيونك يا ابو النوف. ايضا كل الشكر الى عرفاء الحفل خي العريس عبد الرحمن ابو غيث والغالي محمد ابو الزهراء. يقام الفرح في قرية ارشاف يوم الجمعة وبتاريخ 9/7/2021 باسم بي العريس العم ابو عبده، باسم اخوة العريس، بالنيابة عن عشيرة البقارة. يسعدنا ان نرحب بكل الضيوف، كل الموجودين، كل من خطر الى هذا المكان المضياف، وهنأ العم ابو عبده والعريس عمار ابو الليث بافراح له احلى واجمل تحية ومليون سلام. ايضا احلى واجمل تحية لعيون فرقة الباسل والاخ الغالي ابو محمود. البداية تلاوة عطرة من فرقة الاعتماد الانشادية المنشد مصطفى ابو عمر، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجا لتسكنوا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق لكمال الله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق لكمال الله. اللهم صل وسلم وبارك على أسعدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق لكمال الله. اللهم صل وسلم وبارك على نور الهدى محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق لكمال الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قمر الهداية وكوكب العناية الربانية، يا رب. مصباح الرحمة المرسلة وشمس دين الإسلام. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من تولاه مولاه بالحفظ والحماية، والحماية والرعاية السرمدية، وفضل أمته على الأمم السابقة القبلية بقوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فما أعذب هذا الكلام. عطر اللهم روضه الشريف بعرف شديد مع صلاة وتسليم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية والآل، واغفر لنا ما يكون وما قد كان. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية والآل، واغفر لنا ما يكون وما قد كان. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية والآل، واغفر لنا ما يكون وما قد كان. يا رب. داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي. يا محمد أنت المحبوب ولأجلك نلنا المطلوب. يا محمد أنت المحبوب ولأجلك نلنا المطلوب، وبمدحك تشتاق القلوب تنجينا بيوم الدين. داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني داوي يا نور الحي. يا حبابي صلوا عليه، مولاكم قد صلى عليه. يا حبابي صلوا عليه، مولاكم قد صلى عليه، والجذع قد حن إليه، من شوقه زاد الأنين. داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي. ايوه عمر عمر للشباب عمر. يا طه أنا المداح وبمدحك قلبي بيرتاح. يا طه أنا المداح وبمدحك قلبي. قلبي بيرتاح. أهديك مساوي الصباح صلاة ليوم الدين، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني يا نور الحي، داويني وانظر إلي، داويني. صحتك يا علام الغيوب، لجأنا إليك شفاء الصدور الصلاة عليك، شفاء الصدور الصلاة عليك. أنت روح الوجود كنز فضل ودود، أنت روح الوجود كنز فضل ودود، أنت روح الوجود كنز فضل ودود، أنت روح الوجود كنز فضل ودود. في مقام الشهود كل قصد لديك يا كتاب الغيوب قد لجأنا إليك شفاء الصدور الصلاة عليك، شفاء الصدور الصلاة عليك. وعليك السلام يا رسول الأنام، وعليك السلام يا رسول الأنام، وعليك السلام يا رسول الأنام، وعليك السلام يا رسول الأنام. أشهد مستهام بالصلاة عليك يا علام الغيوب قد لجأنا إليك شفاء الصدور الصلاة عليك، شفاء الصدور الصلاة عليك. أنت سر الكتاب عنك فصل الخطاب، أنت سر الكتاب عنك فصل الخطاب، أنت سر الكتاب عنك فصل الخطاب، أنت سر الكتاب عنك فصل الخطاب. وفي يوم الحساب الرجوع إليك يا علام الغيوب قد لجأنا إليك شفاء الصدور الصلاة عليك، شفاء الصدور الصلاة عليك. يلا كمل. هلا. حي الشباب، يا هلا، ما شاء الله ما شاء الله. وعليك السلام يا رسول الأنام، وعليك السلام يا رسول الأنام. أشهد مستهام بالصلاة عليك يا علام الغيوب قد لجأنا إليك شفاء. الطيبة، منزل بحيم الطيبة، للنبي الأعظم والأنوار والهبة، والأنوار والهبة. ما أحلاك يا طيبة، ما أحلى السكنة فيك يابا، ما أحلى السكنة فيك، وما أحلى السكنة فيك، ما أحلى السكنة فيك يابا، ما أحلى السكنة فيك. نور النبي المجتبى شعشع في أراضيك يابا، شعشع في أراضيك، وسافر يا خلي واروح، انزل بحيم الطيبة، انزل بحيم الطيبة، عند النبي الأعظم بالأنوار والهبة، بالأنوار والهبة. حيا عني نور العين من أوتي نهر الكوثر يابا، من أوتي نهر الكوثر، حيا عني نور العين من أوتي نهر الكوثر يابا، من أوتي نهر الكوثر. ثم حي الصاحبين أبا بكر وعمر يابا، أبا بكر وعمر. يلا عرب روح. إيه. يا هلا. يا ربي صلي على المختار دوميا، بعد رمل وحصى نجم السماوية. يا ربي صلي على مختار دوميا، بعد رمل وحصى نجم السماوية، بعد رمل وحصى نجم السماوية. قصدي أزور النبي وبطيارة عالي، واشرف على طيبة واشكي أنا أحوالي. سيدي يا أبو الزهراء يا صاحب الحال، دير النظر سيدي يا ضياء عيني. يا ربي صلي على مختار دومية، بعد رمل وحصى نجم السماوية، بعد رمل وحصى نجم السماوية. لسادات طيبين الأصل وفروعي، مشكورين أبناء عم العريس، أخوة العريس، على الدبكة الحلوة. الله حي كل الحضور. باسم بي العريس العم عبد الله الابراهيم ابو عبده، يسعدنا ان نرحب بكل الضيوف، يسعدنا ان نرحب بكل الموجودين، يسعدنا ان نرحب بشباب رشاف، شباب مارع، شباب الصالحية، يسعدنا ان نرحب بشباب حتيملات، شباب اخترين، شباب حمص. احلى واجمل تحية وسلام لعيون شباب دير الزور، لعيون فرقة الباسل والعم الغالي، الله حياك ابو محمود، لعيون كل الحضور كل الموجودين. ايضا احلى واجمل تحية لعيون شباب الصالحية، لعيون شباب الحميدية، شباب حليصة، لعيون شباب عشيرة الجيس، من عيون شباب البقارة، لعيون كل الحضور كل الموجودين. الله حي بي العريس العم ابو عبده وضيوفه، لنا احلى واجمل تحية ومليون سلام. نسمع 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 نسمع. هل فاقد الشم يدري شدوى ريحاني أم الأصم غدا يسجى بألحاني؟ يا حادي الركب إن جئت الحمى سحرا حي الحمى، إنني في حبهم فاني. صلوا على محمد وزين زين مكحول عين هادنا صلوا عليه. في الناس قوم به قد أنكروا شغفي، في الناس قوم، في الناس قوم به قد أنكروا شغفي، إنكار فرعون في موسى بن عمران، لو يعلم، لو يعلم، لو يعلم، لو يعلم بعض ما بي في الهوى عذروا، وأصبحوا من قديم العهد إخواني. الله يا رب. آه. الله. يا طائر البان هلا منك لي خبر عن آل ذاك الحمى، يا طائر البان ما شاقه ذكر ليلى في محبتكم، ولا غدا شوقه داع لإنسان. يا عاذلي يا عاذلي يا عاذلي بالذي سواك دع عذلي. الله يا عاذلي لو ذقت أشجاني أكنت في صحبتي لما صبوت لدى دار العلا، ومنادي القرب ناداني من حين قالوا بلى، من حين قالوا بلى أصبحت أعرفهم ونشأتي فيهم من قبل عرفاني. يا قلب يا قلب إن كان لك عينين وترابهم، امدح لآل العبه شفعين وترابهم، مني تحية لهم والآل وترابهم يا حبيبي. طيب طيب. مني تحية لهم والآل وترابهم، لا يرتضوني عبد يا يابا. لا يرتضوني عبد حبل الرجاء وصلت، وجدي بهم زاد والأضلع حنين وصلت. يا بندرا علي صح يا وصلت يا با يا يا الله الله الله. يا بندرا علي صح يوم وصلت، للثم بفاقي عتاب الدار وترابهم. يابا يا يابا يابا يا يابا يابا عربية على طلب خي العريس أبو غيث. شباب العربية فرقة الباسل يتفضلوا على العربية. أحلى وأجمل تحية ب100 ليرة تركي من عيون محمد عبد الرحمن الموسى. أحلى وأجمل تحية لعيون بي العريس العم أبو عبده، لعيون العريس عمار أبو الليث. أيضا أحلى وأجمل تحية لعيون شباب رشاف، لعيون شباب مارع، لعيون كل الضيوف، شباب الحميدية، شباب الصالحية، شباب أخترين، لعيون شباب إدلب، الله حي شباب دمشق. أيضا أحلى وأجمل تحية لعيون شباب العربية فرقة الباسل، كل الحضور كل الموجودين، ونحلى وأجمل تحية وسلام. نسمع يلا أخوتي شباب العربية تفضلوا. على الهدي احلى واجمل تحية ب50 تركي من عيون بي العريس العم ابو عبدو. الكرم لكن وصف وبعلم كل الناس. العم ابو عبدو الكرم لكن وصف وبعلم كل الناس، عقيدات وعز النسب وعقال فوق الراس. احلى واجمل تحية، احلى 50 تركي من عيون عميد وراعي الفرح. الله حي العم ابو عبدو. احلى واجمل تحية لعيون كل الحضور بدون استثناء، كل الضيوف، كل من شارك وبارك وهن العم ابو عبدو وهن زينة العرسان العريس عمار بافراحه من عيون بي العريس. احلى واجمل تحية ومليون سلام عربية. ايضا احلى واجمل تحية من عيون شباب عشيرة البقارة لعيون كل الحضور. على الهدي احلى واجمل تحية 50 تركي من عيون عريف الفرح. الله حي محمد ابو الزهراء لعيون العريس، لعيون بي العريس. يعني الله حي الشباب البقارة بالجمع لنا احلى واجمل تحية وسلام لعيون شباب مارع، شباب رشاف، شباب حليصة، شباب سوران، شباب احتملات، كل السادة الحضور لنا اجمل تحية وسلام لعيون شباب الحميدية، لعيون شباب العيون، كل القرى. خاص ناص لعشيرة الجيش، لعيون ابو حسن حليصة، لعيون كل الحضور من عيون عريف الفرح ابو الزهراء، لكل السادة الحضور عربية، السادة المكلفين، فرقة الباسل يتفضلوا على العربية. ايضا احلى واجمل تحية خاص ناص لعيون فرقة الاعتماد، اجمل تحية وسلام. وقف يا خيو، وقف. سبعة يا خيو، والله بيستاهلوا. ايوه ايوه. والكف يا شباب وين؟ يا لابس الجوخ والزنار من شالي، يا بو مرصعا بالذهب، ومرصعا بالذهب وخيوط من شالي، يا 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 نديمي. والكف يا شباب. يا لابس الجوخ والزنار من شالي ومرصعا بالذهب وخيوط من شالي، ريت الذي يبغضك يمنى من شالي. يابا يا يابا يا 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 يابا. ايوه ايوه ايوه. طيب طيب طيب. يا محمود يا عيني عليك. طيب الله الله الله. وين كيف يا خيو؟ ايه يا سمر القد حبك بالجواجي حكم، ومن الفصاحة أعطاك ربي حكم. يا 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 عيوني. طيب طيب الله الله. يا سلام. يا سلام. يا عيني ومن الفصاحة فكم أعطاك ربي حكم. من سا ودادك ولو بالبين دهري حكم، أو قطعوني قرب وخيوط من شالي. يا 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 يابا. الله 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 الله. طيب.